السلطة لا تبالي بالتناقض ما دام يفيدها. خذ هذه الأمثلة على مر 15 قرنا من الزمان. كان الفرنجة في القرن الخامس الميلادي شعبا جرمانيا، دينهم كدين جيرانهم، يعبدون أودن كبير آلهتهم ويسمونه أبا الجميع أو الأب الأعظم، ويجلون ابنه إله الرعد ثور. وثور هذا مسلح بمطرقة مسحورة تدعى ميولنير، أصبحت مع مرور الزمن رمزا للدين كله، كالصليب عند المسيحيين والهلال عند المسلمين. فحين أخذت المسيحية في الانتشار بين ملوك الفرنجة، باتوا يدفنون الصلبان ومطارق ثور سواء بسواء مع موتاهم، لأنهم لم يكونوا أكيدين أي من الدينين الحق وأي رب سيلاقون بعد موتهم، فكانوا يحتاطون. وفي عام 496 حين تنصر كلوفيس الأول مؤسس المملكة التي ستصبح لاحقا فرنسا، كان شرط ذلك أن يتوجه البطريق ملكا بسلطة الله رب إبراهيم، عوضا عن كونه ملكا لأن دم ثور وأودن يجري في عروقه على عادة ملوك الفرنجة القدامى. فلم يخسر، بقي ملكا بتعيين الرب هنا وهناك، وحكم الملتين في الدنيا وضمن الخلاصين في الآخرة. وفي القرون اللاحقة حين كان ملوك الفايكنج القادمون من اسكندنافيا يتنصرون، كانوا يقبلون التناول من القساوسة ويقدمون الذبائح لثور وأودن في نفس واحد من باب الاحتياط كذلك. وحين ورد أبو سفيان على معسكر الأنصار والمهاجرين قبل الفتح ليسلم، اعتبر حديث من دخل بيت أبي سفيان فهو آمن اعترافا بأن له مكانة ما ستبقى في الإسلام بوصفه سيد مكة السابق. فحين ملك ابنه معاوية الأمة كان يقول: لا أحد كبني أمية سادوا في الجاهلية وفي الإسلام. وبعد مقتل الحسين بن علي في كربلاء وورود نعيه إلى المدينة، ثارت الأوس والخزرج والمهاجرون على بني أمية، فأرسل يزيد بن معاوية جيشا استباح المدينة 3 أيام، ولم يكفف حتى أخذ البيعة من أهلها على أنهم خدم ليزيد يحكم في دمائهم وأموالهم وأهلهم. وقتل الكثير من الصحابة وأولادهم، واغتصبت نساء المدينة، وهي وقعة الحرة التي تعرفها. ويورد الطبري أن يزيد تمثل عندها بشعر قالته قريش يوم أحد محتفلا بهزيمة أهل المدينة، فأنشد: ليت أشياخي ببدر شهدوا جزع الخزرج من وقع الأسل، قد قتلنا القرم من ساداتهم وعدلنا ميل بدر فاعتدل، لعبت هاشم بالملك فلا ملك جاء ولا وحي نزل. يقول هذا وهو أمير المؤمنين، المستمدة سلطته من أن ملكا جاء ووحيا نزل، ولكنه يريد أن يحتفظ بالمنطقين المتناقضين اللذين ينبني عليهما ملكه، منطق القبيلة والثأر، والذي به طلبت بنو أمية ثأر عثمان بن عفان فقام ملكهم، ومنطق الدين الذي أخضع العرب كافة لقريش. وسواء صحت رواية الطبري أم لم تصح، فإن تواترها وتكرار المؤرخين والعامة لها على مر السنين يبين أن الأمة كانت تعي هذا التناقض بين المنطقين الجاهلي والإسلامي في صيغة الخلافة الوراثية التي تلت حكم الراشدين. ومنذ دعا البابا أوربان الثاني إلى الحملة الصليبية عام 1095 للميلاد، وحتى قيام الثورة الفرنسية بعد ذلك ب7 قرون، لم يمرر على أوروبا جيل دون أن يسمع فيها داع يدعو إلى حملة صليبية ما، إما ضد الشام ومصر، أو ضد الأندلس، أو ضد الكاثاريين في جنوب فرنسا، أو الوثنيين على سواحل البلطيق، أو ضد الأرثوذكس في القسطنطينية، أو ضد الأتراك من بعدهم، أو ضد البروتستانت، أو حتى ضد نابليون نفسه، إذ سمي الحلف المناوئ له بالحلف المقدس، وكانت قدسيته هذه بقية من بقايا منطق الحملات الصليبية وتراثها، حرب مؤمنين على كفار. وبعد أن حلت القومية العلمانية محل الخطاب الديني كمصدر لشرعية الدول في أوروبا، كانت الجيوش والبعثات التبشيرية تسير يدا بيد للسيطرة على المستعمرات في إفريقيا وآسيا والأمريكتين، فقام التوسع الاستعماري أيضا على منطقين متناقضين، علماني ظاهر وديني خفي. وبعد الحرب العالمية الأولى حكمت بريطانيا وفرنسا بلداننا، وأعادوا تقسيمها وترتيبها، وزعم لهم مؤيدوهم أن هذا الترتيب الجديد سيقوم على إحلال الدولة الوطنية المدنية العلمانية محل الخلافة العثمانية ذات الشرعية الدينية.
وإذا بهم ينشئون دولة إسرائيل إنشاء، وهي الدولة الوحيدة على وجه الأرض التي تمنح جنسيتها على أساس الدين الموروث، ومع ذلك تسمي نفسها دولة علمانية. وفي أيامنا هذه تجد في بعض بلادنا حاكما يقتل الناس لأنهم متدينون أكثر مما ينبغي، ويحبسهم إذا لم يكونوا متدينين بما يكفي، علماني حينا، ومجدد للخطاب الديني حينا، وراوية للأحاديث النبوية حينا، ومؤمن بالرؤى والأحلام والجن والعفاريت دائما. والحكم والسلطة في كل هذا هما مربط الفرس. يقول الكثيرون بإخراج الدين من السياسة، ولكنني لا أعرف عصرا من العصور ولا بلدا من البلدان خرج فيه الدين من السياسة تماما، أو خرجت فيه السياسة من الدين تماما. غاية ما هنالك أنهما يتنكران ويتلثمان، ثم يمتزجان امتزاج الماء بالماء، ويشكلهما السياسيون في خطابهم بما ينفعهم. أقول إن إيمان السياسيين سياسي، ولا بد من فهمه على هذا الأساس، وهذا أمر قديم. فسل نفسك كلما وجهت بخطاب غيبي أو مادي مصلحة من في هذه الدنيا يخدم، ثم انظر إن كان هذا يفيدك وأهلك وأمتك أم يضركم. هل يجمع أم يفرق؟ هل يقاوم الغزاة والطغاة أم يواطئهم؟ هل يعدل أم يظلم؟ وخذ من ذلك أنبله وأجمله وأنفعه وأقربه إلى الحق، واحم نفسك، فأنت دائما أقوى منهم، وهم يعلمون ذلك، ويعلمون أنهم لا يغلبونك إلا بخداعك، فلا تنخدع.